دي ستيلا خايفة وهي قاعدة في البلكونة، بتخاف قوي تخش البلكونة، مش فاهمة ليه يعني. فانا دلوقتي دخلتها وحبستها جوه عشان اشوفها هتعمل ايه. مش عارفة هي خايفة ليه من البلكونة. ستيلا مين؟ بصي هي مستنية الباب ايه يفتح عشان تخرج تهرب. طب استني قولي اهلا للناس، قولي اهلا، قولي اهلا. ستيلا يلا خش جوه، افتح كده. بص خايفة تخش. خايفة تخش، خايفة تخش.